نظيف، ما فيه كاع واش تمسحي ولا واش تغسلي. خليه هكذا دوك يطلع كاع الوسخ تاعو. خليه يرطب، ما لازمش يقعد ثاني بزاف في الماء باش ما يتحلحلش، parce que هذا العدس de corail راه يتحلحل بالخف. C'est lentilles de corail ma chérie. ايوا الله محمد، الله محمد، الله يا ربي، الله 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 يا ربي. نزيد له غسله، من بعد نشرب قهوتي tranquille. نشرب قهوتي، خصني قهوة، راسي راه يضر فيا. والله يا حبي غير ديري شربتك من درك يا بنتي، نوضي ديري القلب معايا. صليتي العشاء تاعك، نوضي نوضي، راكي قاعدة غير مفرشتها هكاك، غدوه تنقصي عليك الشغل يا حبي. اللي ديريها ماكله غدوه قريها قران في ميزان حسناتك يا حبي، والله في ميزان حسناتك تقراي الله سبحانه وتعالى، تختمي القران، ما تقعديش تدازي في هذيك الكوزينة، فهمتي؟ والله ما تقعديش تطابعي، ما تقعديش. انا نحبها الشربه تاع العدس، ماشي كيما الشربه تاعنا، ولا ماشي كيما الشربه تاعنا، كيما الحريره تاعنا، كيما نحبها مليحة healthy. هذه مليحة، فيها الزروديه، فيها البصل، ما فيها والو، فيها النعناع. الله يا ربي على القر، والله الله محمد يا ربي، وفرج علينا وطلع علينا وحن علينا يا سيدي ربي، وعلى أمة لا إله إلا الله اللي راهم ياكلوا فينا العديان. والله فرنسا من اللي تنوض وهي عقابنا، دنيا وكلها تسب فينا، تاخذ فينا. حنا رانا نصوموا لك سيدي ربي ونأمنوا بك، هما ما يأمنوش بك. اللهم انصرنا يا ربي. كي نشوف التلفزيون الدمعة تطيح لي، حق الله كرهت نتفرج التلفزيون، عفيته بعدك اليامات هذو. الله يكون مع الجزائريين، ربي يكون مع الجزائريين تاع فرنسا، ربي يكون معانا، ربي ياخذ الحق، ربي يكون معانا. كلاونا تاكل راسهم ان شاء الله، تاكل راسهم، تاكل راسهم والله. ولينا نخافوا على اعمارنا، نخافوا على اعمارنا، ولينا نخافوا على رواحنا. نتوما عايشين في البلاد la plupart، ما على بالكمش واش راه صاري البنات، والله ما على بالكم واش راه صاري. حنا تاع فرنسا رانا مخنوقين، رانا ما لقيناها لا في البلاد لا في هذه فرنسا، هذه راها رانا لهنا ça y est شوية ويجيو يطبطبوا في. شوفوا مازلنا علاه يجيو يعريونا، يجيو لديورنا يعريونا ويصورونا. رانا على خطوة من هذه. كلاونا كلاونا صاحبتي، كلاونا كلاونا. هذا فرنسا كلاونا. تبون ما بغاش، قال لك انا ما نسكتش، ابخي من حقه حبيبتي. يعني شوفي قال لك قلب على جمرة واخر على تمره، هو يبس راسو ابخي من حقه يا اختي. السيادة الوطنية قبل كل شيء، قبل الافراد، قبل النيف، قبل كل شيء، عنده الحق. وفرنسا نوضت القرون وتبون نوض القرون، وحنا خلونا حاصلين في الوسط. اللي عايشين في بلادهم ولا في بلاد واحدة اخرى يسهل عليهم ربي عطاهم. اما حنا تاع فرنسا ايه رانا قالك هاك جنبيت شوا جنبيت قلا. بنينه والله يا البنات، والله ايه ما تعجبش، والله ما تعجب. تحلي التلفزيون يهضروا لك غير على الجزائريين وعلى 68 وداروا ونحيو لكم الكواغط وروحوا تروحوا والزواج ما كانش، ما تقدرش تتزوجي. دوك يعجبك واحد ما عندوش الكواغط اختي، بغيتي واحد ما عندوش الكواغط حبيتيه، وعلى اللي ما عندهمش كواغط ما همش عباد، والله عباد. قال لك لا لا، بغاو شوفي، بغاو يقطعوا منا النفس، فهمتي؟ بغاو يقطعوا منا النفس. الله نحيت تقاشر يتنفسوا رجليا. يا فاطره ما تحشمي شاويلي اذن، هاو قالوا لك نصوموا شهر كامل ما ناكلوا ما نشربوا، هم نروح للسبيطار يدخلوني للكوما. انا ما نقدرش نقعد شهر كامل بلا ماكله بلا شراب. هاو اذن قال لك فاطره ما تحشميش، هاك تحبني نسبك حبيبي اروح نقول لك رمضان ما تخلينيش نخسر لك الهضرة. ما فيا اللي يعاود الوضوء الاكبر، قسما بربي الكعبة راسي يضرني كي نغسلو deux jours d'affilée. ماريا ها روح لنصلي عليك اليوم، اشوف ندير لك صلاة الجنازة، روح طيرت. شوف ريبيكا انا عندي رمضان، تعرفوني البنات راكم تبعوا فيا من 7 سنين، على بالكم العام اللي فات فوتوش، ما فوتوش مليح. العام اللي فات كانت عندي عايشه وحمو نكح، ما ربطهمش ربي، قعدوا معايا في كوكب الارض ظفار. شفيتو العام اللي فات، ربي يغفر لي ويسمح لي يا اختي، غير ينوض لي القرينة نشعل قر، وربي ما كنت في حالة يرثى لها العام اللي فات. والله الله لا يرد هذاك العام في حياتي. شوفوا من 2020 ل 2025 مانيش حابة نزيد نعيش هذوك التجارب، لا لا ما بغيتش نزيد نعيشهم، راني هايلة هكذا. راني مليحة. ما نقدرش ندير brushing يا حبي، وين ندير لك brushing؟ هاو ندير الوضوء، شعري نمسحو كل يوم، كي ندير لك brushing وكل يوم يتشمخ، ولازم تمسي الجذعة تاع راسك يوميا. انا راسي بدا يحك فيا، انا اصلا ندير ليكزيما، مانيش فاهمه كاع كيفاش راح ندير. والله انا بغيت نسقسي كاش امام، انا فيا الحكة ليكزيما في راسي، من كل مع الوضوء هذاك النار شعلت فيا. دوك يزيد شعري اللي بقى عندي شعرات يزيدوا يطيحوا، درك تشوفي. يا اختي شوفي ما تخافي ما والو، قالت لك ça fait peur، ça fait très très peur اختي والله. ريبيكا tu aimes Montreuil، يا قلبي مونتروي، الحب مونتروي. ça va حبيبه avec la cigarette. مالا نقول لك سهام immobilier حبيبتي صديقتي انتيا، والله ما نبغي نتكيف في النهار، سبحان الله العلي العظيم. ها واش يحكم فيا في رمضان هذا ننساه، مانيش حابة والو. هذا تجيني عليه مر الافطار هكا عيني يبداو لا لا نيم mon amour. انا ما نمسحش غير نفوت عليه مسح الراس، هو نمسح ونديرو الماء كيف كيف. ابخي ما نلقاهاش سبه زعما باش ما نتوضاش ولا لا لا. و واش بغيت نقول لكم، صعيب صعيب العبد كيما انا نقول لكم الصراحه. شوفوا، انا مانيش منافقه، ربي يسمح لي وربي يغفر لنا كاملين. انا ماشي موالفه بالصلاه، مانيش موالفه نصلي، ربي يغفر لي، انا يعني كبيره، عيب هذا الهضره، mais مانيش موالفه نصلي، مانيش موالفه. ودركا شغل هاكا ثقل، فهمت؟ جاتني ثقيله، كل دقيقة نجري نتوضا parce que انا بصاصه، انا نتش طول النهار وانا les gaz اللي في كرشي طز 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 طز. ça veut dire الظهر عليه الاخر عليه الوضو، العصر عليه الوضو، الفجر عليه الوضو، العشاء عليه الوضو، المغرب عليه الوضو، كاع عليهم الوضو. بارح شديت زعما الوضو من الظهر للعصر، مازالوا 2 دقايق اذن، درت طز. تعرفي جاتني البكيه هك، طاحت لي الدمعه، ما قدرتش نشدها. مدليس والله ما نقدرش نشد الطز، طول النهار وانا نهزهز، تقول ترمتي تاكل الكاوكاو. عافانا وعافاكم، استغفر الله. الله لا تؤاخذنا. انا توا ويا وشحال يجيني صعيب نرفد رجليا فوق اللافابو نا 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 نا، وانا يا جاية مبطبطه هاك، نحس ترمتي دير كريط العظام يزغرتو لداخل. نتوضا كاع وكنجي رايحة نرفد كرعيه داخل لافابو، ما نجي ندير هذاك الرفده هذيك حتى قلبي يفسخ والله، وتتلف لي وننسى. ومنين ذاك نبدا باليسرى، منين ذاك نبدا باليمنى. شوفوا واحد الحالة ربي دوكا واحد 10 ايام ونوالف، اما دركا والله راني غير نغنجق حق الله. وهذيك الشربه درتها الجوع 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 تاع النهار، وانا درتها في فمي وتشعل فيا النار، عينيا داروا هاك. انا ما خفتش، قلت انا البن والتمر يكفيني. خزرت فيه هو واش يقول، اه c'est piquant، c'est piquant. ما لقيت نضحك، ما لقيت نبكي ولا مشنف شنف عليا. قلت انا ما نذوقش. دوك نوض ندير الشربة تاعي درك بالكفارة والصيام العام، غير تندار درك وغدوة ندير الشغل تاع الدار خير. اليوم ندير الشربة tout de suite، ها الآن، OK، سأعمله الآن. شبيك طفيت؟ طفات عليا ها ما اختي. سلمى va à l'école. خوش ضحكت اليوم. هذا وين دخلت؟ انا كنت في شانزيليزي نضرب في la crème، رحت كليت la crème وجيت. عيب عليك تتكيفي يا شوف غير بعد مني، لاني نشوف في رمضاني عام السنة كما تاع العام اللي فات، فهمتني؟ ايوه، راني نشوف في رمضان تاعي سنة كما تاع العام اللي فات، سبابي نتوما. بصحتك. واش كليت اليوم يا سلمى؟ الكارو ما بغاش يخلص، كارو زطله. oh là là، تهضري على بيتي ما تهضريش. اني رمضان ما نديروش قذف المحصنات وقذف المحاصن. رجال محصنات ثاني يقولوا عليهم، ولا رجال تاوعنا احنا محصنات. قذف المحصنات من كلتا الجنسين. ريبيكا خيتي قولي لي كيفاش نحبسوا الدخان. السؤال اللي يسوى مليون، هذا هو تاع سؤال المليون. كون جيت نعرف كيفاش يحبسوا الدخان كون حبسته انا. وسمني رمضان جمال. قذف العفيف علاه اوبرا عفيفو، اوبرا محصنة، اوبرا انا دايرو مرا même في رمضان وما تلاقى حتى وحده رمضان وياكل في. في العظام تاع الغاشي. الحكومة حبيبتي، صحة رمضانك إلا راكي صايمة. Moi, j'ai arrêté la cigarette, ça fait 3 ans. Franchement, meilleure décision. أيوا نورينا حبيبتي، رانا كاع باغيين نحبسوا الدخان. بغينا كاع يا الكبيدة نحبسوا الدخان يا صاحبتي. بغينا نشوفو. اوبرا حصان تاع وجهه بغل، هو هاجين ما بين الحمار والحصان، بغل زيلة حصان تاع وجهه حصان، فم الغربال. ها طول النهار هو حال قاعو. قالك عمي بونفني طول النهار وهو يغني. انا حسبت وحيده خرجت يوم، على باليش شحال شدوا عليهم، ما فهمتش، انا ما فهمتش. هم يجريسيو يضربوا بالمواسة صاحبتي، يقطعوا يفسدوا الوجوه، يكبوا l'acide في وجوه الناس، يظلوا يبيعوا في الرهج لولادنا، يظلوا يبيعوا في الكاشيات ها والمخدرات، ويبيعوا ويحطوا ما داوهمش للحبس. هذاك ماهوش فساد، jamais سمعنا في التلفزيون هضروا عليهم، فحالو غير في les influenceuses. ما فهمتش انا هذه الساعة، ما فهمتهاش. كي دا واحدة ويعطوها انذار، ينحيو لها الانستغرام، يديروا لها الفلاقه، يعطوها انذار، ينحيو لها الانستغرام، يديوها يا سيدي شهرين حبس، على يديهم بال5 سنين حبس. واش داروا؟ هذيك دنيا سطيفيه درك، هذيك باينة مسكينه، الله يهديها، هذيك عندها دوده. دنيا سطيفيه عندها دوده، دوده هذيك لازم تاكل. كاين نساء عندهم الدود، يقول لكم دودات، هذيك الله غالب، هذيك فيها المرض، فيها المرض، هذاك راه مرض اللي فيها دنيا سطيفيه، ماهيش دير فيها بالعاني، مريضه بالانحراف. هذيك يديروا يحشوا لها manche à balai، يلصقوا لها بسكوتش، 20 يوم في الحبس ويطلقوها تروح، ينحيوا لها الانستغرام. هذا ما كان وحيده، وهذو علاه يديهم للحبس؟ على ما يديوش صحاب الزطله، على ما يديوش صحاب الكاشيات؟ ها هيا قولوا لي نتوما، على ما يدوش الشواكر تاع الحومه؟ ايه دنيا سطيفية فيها مرض، c'est une nymphomane، une nymphomane. انا نقول لكم parce que الناس راه في الجزائر ما كانش التوعيه، انا نقول لكم ما كانش التوعيه، كل انسان باش بلاه الله. هي فيها c'est une nymphomane، ما تقدرش تحبس. ماشينا يا اختي، كاينين اللي كيما هكا، c'est une nymphomane، لازم تحطيها في دار فيها 90 واحد، هذا مرخوه ما تحبش. Elle est nymphomane، elle est comme ça، هكا خلقها ربي. الغريزة هذيك لازم لها مستر كبيده، هذاك تاع المغرب اللي قال لكم انا فيا التستوستيرون طالع، لازم يتزوج مع دنيا سطيفيه، هو يبرد وهي تبرد، في زوج يبردوا بعضاهم، في زوج يبردوا بعضاهم، يجي احسن couple فيك يا المغرب العربي. وراي الحكومة صاحبتي راحت تلي طلعنا nymphomane، nymphomane، انا قلت nymphomane في nymphomane، اسمحي لي انا ثاني راني ça y est هلكني رمضان. ولا غير في c'est une nymphomane اختي، حاشا رمضان، حاشية قرعه ريحه، حاشية قرعه ريحه، باطا هذيك من عرف تاع مايونيز ولا تاع الطماطم ولا sauce algérienne ولا صوص تاع سميرة، هذوك. تحشي فيهم. هذه c'est de la nymphomanie حنونه، هذه راها هبله، الله غالب عليها. حكومة حلت live، قولي لها تطلع معايا. قولها قالت لك روحي طلعي معايا نضحكوا. الله يسهل. والله ما خبزتش سنة، عم برطاهم اليدين هذو مش تاع عجين، يرحم بابك. ها جاوبيني، est-ce que هذو تاع عجين ولا لا؟ لا هذو غير تاع مرمز. وش هو الغلطة اللي دارت؟ توري sur internet، elle a pas influencé les gens. هذه oui، هذه oui، هذه en plus الجزائر تبقى مسلمة، tu vois ce que je veux dire. Même إلا زعما je sais pas انايا، mais la faute qu'elle a faite, c'est elle a partagé. Elle aurait pu vivre son délire loin des caméras, ربي يسهل عليها، mais elle aurait pas dû montrer tout ça. هذا ما كان. كي تخمي oui. Mais il y a plus grave en Algérie, hein, franchement. Il y a beaucoup de choses. C'est comme partout au monde. Maintenant, je suis une exception. زعما دزاير. On n'est pas une exception. Le monde au cool, il va mal. Toute la planète va mal. Toute la planète, toute la planète. شوفوا غير البلاد هذه اللي رانا فيها. بكري كانت فرنسا يا البنات بلد التطور. إيه على فرنسا العزيزة، كل الخير فيها، كلش الحياة. دركا يا حبيبتي رانا كل يوم شادين كروشنا لي يخموا. نهضرلكش على البقرات هذوك اللي يظلوا يعلفوا يبعثوا للبلاد هذيك هي حياتهم، ساكنين في هذاك الغيرانه تاعهم، تقول اهل الكهف، عاش ما شاف مات ما خلى. هذوك ما نهضرش عليهم. يعني الناس المفكرين ils ont peur de ce qui va se passer. Est-ce qu'il y aura une troisième guerre mondiale؟ هذيك l'Ukraine اللي لاصقه في زكوكنا اللي ما بغاتش تطلق، نحنا غير نخلصوا في les impôts ويعاودوا. يا وقالوا لكم نزيدوا لكم les impôts على الطروطوار. سمعوا التالية، اللي ما سمعش يسمع، قال لك نزيدوا لكم les impôts اللي يمشي فوق الطروطوار. ايه سمعي، كي تمشوا فوق الطروطوار لازم تخلصوا عليها les impôts. Ça y est هبلوا، ما لقاوش كاع واش يديروا. ما فهمت والو انا. اللي عندهم طوموبيلات تاع ديازل لازم يولي فايش الطوموبيلات تاع الخرا، المازوت ولا l'essence، ما نعرفش الحوايج هذو انا. قال لك لازم يزيدوا يخلصوا 500 euros annuel، كل عام تزيدي تخلصي 500 euros parce que راكي تستاهل كيف في l'essence mais هادو كاع والله ماشي غير راهم حين يديروها. Bientôt les impôts sur l'air، يا داروه لنا ça y est على الاكسجين. راك retard الياس، وبلا ما تعرف راهم دايرينها في les impôts direct في l'affiche الاكسجين. نخلصوا ماشي تاع سيدي رب. قالوا لك خيتنا.